تكونوا كلكم بخير وعلى خير وباحسن الاحوال ان شاء الله، تكون اموركم هانيه وتكونوا بخير. المهم حنا في الدار، رجعنا من ميلانو، دوزنا صراحة وقت زوين وتلاقيت مع بزاف ديال الغزالات ديالي في ميلانو في Galleria Emanuele Secondo ولا ما نعرف سميتها. المهم ديك la galerie اللي كاينه تما تلاقيت مع بزاف ديال الغزالات ديالي تما اللي كنعاود نوجه لهم تحية وكنسلم عليهم. المهم داز وقت زوين و فوجنا، وصراحة الطاليان شي حاجه، صراحة الطاليان شي حاجه، والطاليان طاليان شي حاجة شي حاجة شي حاجه. المهم نتمنى تكونوا بخير. المهم بغيت نقول لكم بالنسبة للبنات، بغيت نهضر لكم في واحد الموضوع اللي مهم جدا وعندي الغزالات ديالي. بالنسبة للموضوع اللي بغيت نهضر لكم فيه هو ديال Tap Tap Send Maroc. بالنسبة كذلك للبنات وفا بنك، كذلك الرقم اللي وكالة Cash Plus شريها. المهم شريت بزاف ديال الحوايج، شريت الصيكان، شريت الصبابط، شريت مونطوات. المهم شريت بردت قلبي لحقاش تبعني واحد السفر اخر من مورا هذا السفر، تبعني سفر اخر ان شاء الله. ايوا هادشي اللي كاين، ضروري قلنا نوجدوا الامور. المهم الواحد ما يلبس ما يتفركس. الطاليان اختي راه الطاليان، الطاليان اختي راه شي حاجه، الطاليان اختي كل سيري تنبقي.